فيديو جديدة، واليوم جيت لكم فيديو بزاف هايلة وبزاف تحتاجوها، اللي هي مفضلاتي الخريفيه ومفضلاتي في الحجر الصحي، يعني des produits اللي كنت استعملتهم pendant le confinement وتانيك في هاد la période تاع الخريف وعجبوني، donc جيت نبارطاجيهم معكم. ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس و like باش تدعموني باش نبداو في الفيديو تاع اليوم. عندي لهنا مخلطين، عندي des soins، عندي des soins capillaires، des soins corporels. donc كيما قلت لكم من المدة تاع الحجر الصحي وانا نستعمل فيهم، يعني شفت كاني كملتهم، كاين اللي خلصتهم، كاين اللي مازال، كاين اللي نصفتهم، كاين اللي كملتهم وعاود شريت منهم avec des prix très raisonnables، يعني الاسعار تاعهم في متناول الجميع وتلقاوهم تانيك partout. toujours يكون عندنا problème تاع les produits ناقصين، mais les produits اللي نحنوريهم لكم تلقاوهم disponibles partout، وتانيك الاسعار تاعهم في متناول الجميع، يعني تقدروا تشروهم تلقاي في ال lycée، في la fac، ولا قاعدة في الدار، ولا راكي ديري في trousseau تاعك، راكي تجهزي ولا تخدمي، يعني هاد les prix يوالموك. voilà، donc الحاجة الاولانية اللي نبداو بها، نبداو بهاد les gels douche اللي كنت هضرت لكم عليهم déjà من عند la marque Eco Chic. Eco Chic اللي ما بالهمش، c'est une marque algérienne جديدة راهي sur le marché. le prix تاعهم 17000. اذا لقيتوهم غاليين، عاود نانسيستي على le prix، تلقاوهم بين 18 19000، ما يديباسيش 20000 pour 400 ml، 400 مليلتر. هذا c'est mon préféré، هذا تاع الورد. واللي ما بالهمش بلي Eco Chic c'est une marque algérienne، c'est une nouvelle marque algérienne اللي راهي sur le marché. عندنا هذا تاع الكراميل اللي نحبو، mais اللي نحبو كتر هذا تاع الورد اللي راني قريب نكملو، هايل بزاف. d'ailleurs كاين بزاف بنات اللي شراوه قالوا لي في غي كيما قلتي ريحته ورد، on dirait راكي تدوشي بالورد. البنات اللي ماهمش يتبعوني sur ma page Instagram et ma page Facebook، نخليهم لكم هنايا وتانيك في صندوق الوصف، ونخلي لكم تانيك la page تاع Eco Chic. alors البنات toujours كاين problème في le prix ولا ما يلقاوش le produit. En fait, pour le moment, le prix قلت لكم ما يديباسيش 20000 هاد le gel douche، يعني 16 17 18 كحد اقصى 19000. voilà، وين تلقاوه؟ disponible partout. voilà، عندنا هاد les deux gels douche، هذا تاع الورد نحبو نموت عليه، راكي دوشي بالورد، انا قريب نكملو. وعندنا هذا تاع الكراميل، on dirait راكي دوشي بال Caprice. هذا c'est ال Caprice. bon، البنات اللي يحبوا الكراميل وال Caprice، هذا en plus يقعد لك في le corps تاعك، ما ماشي هذاك ال gel douche اللي تمتم تروح ريحته. قلت لكم عندنا هاد les deux gels douche. نقعدوا toujours من عند la marque Eco Chic، عندنا تانيك هاد le lait corporel لي 400 مليلتر ب 40000، 37000، 38000، 40000، يعني هذا حجم عائلي تقدري تستعمليه نتيا واختك وماماك، هايل. même وحده اللي راهي دير في trousseau، وتانيك قلت لكم تقدروا تستعملوا حاشاكم تانيك رجليكم من يديكم، هايل. هذا l'orange، هذا كي ديريه في le corps تاعك راكي تيتغاطي le corps تاعك، يعني راكي ترطبي le corps تاعك بالبرتقال. بعدا وحده اللي تحب les oranges، les agrumes، يعني وقتها دوكا مع الخريف الشتاء، هذا je le valide. donc هاد les produits اللي راني نستعمل فيهم البنات، ولا كما قلت لكم في بداية الفيديو بديتهم من بداية الحجر الصحي وكملتهم حتى لدوكا، donc هادوما راهم فايت شهر منين اني نستعمل فيهم. donc عندنا تانيك هاد l'eau de rose وهاد le démaquillant. هاد le démaquillant تانيك من عند la marque Eco Chic، c'est un démaquillant micellaire يوالم جميع انواع البشرة، وتاني كينحيلك المكياج ال waterproof. voilà، يعني مش حيحرق لك عينيك même كي تكوني دايرة les extensions cils كيما انا، يعني دايرة les extensions cils bien sûr. donc كي نديماكي ما نخافش يطيحوا لي ولا يحرقني الداخل في عينيا، et pourtant فيه زيت الخروع وزيت la vaseline، يعني c'est un démaquillant تانيك hydratant. voilà، هذا ما يديباسيش 30000. voilà، هذا c'est mon favori من بدا الخريف. وعندنا تانيك l'eau de rose تاعهم اللي قلت لكم تقدروا تخلطوهم في les gommages تاعكم، في les masques naturels تاعكم، ديروه قبل ما تبداو تماكيو، ديروه تاني كي ديماكيو وباش ترطبوا البشرة تاعكم قبل ما ديروا la crème hydratante، toujours شوية ما ورد في قطينه وجوزوا على وجهكم ورقبتكم et basta. donc هذا ما يديباسيش. 20,000 je crois. En fait la marque Eco Chic les prix تاعها يعني raisonnables، في متناول الجميع وماشي غاليين، كاع تقدروا تشروهم. بعد البنات تاع بليده comme plusieurs fois rupture de stock، يعني ما شاء الله، الله يبارك، ميرسي على confiance تاعكم. À chaque fois يجيبوا يقول لك خلاص ما لقيناش les produits، donc بالي كاين Family Shop en force في بليده et partout sur le marché algérien، تقدروا تسقسوهم تلقاو le produit disponible. Voilà، هذا بما يخص. عندنا هذا من عند Uriage اللي تلقاوه disponible عند les pharmacies تانيك، في les grandes surfaces، même عند ال cosmétique. هذا كنت شريتوه 85,000. وعندنا هذا تانيك le grand format هادية من عند Carrefour. Bon، هذا على بالي ما كمش حتلقاوه لهنا، دايما من ما شريتوش منها. Donc l'eau thermale هدايا فاش تستعمليه وفاش مليح؟ هدايا تستعمليه بعدا في الصيف، والبنات اللي عندهم بشره دهنية مختلطة وحساسه، يعني même وحده بشره جافة وبشره عادية تقدر تستعملو à l'aise، mais beaucoup plus اللي عندهم هذاك l'excès de sébum pardon، الافرازات الزائده. Donc هذا تستعمليه، تحطيه في بلاصة باردة، تستعمليه صباح كي تغسلي وجهك قبل ما تماكيي، وتانيك تستعمليه مور ما تماكيي، يعني مور ما démaquiller pardon، مور ما démaquiller تجوزي قطينه على وجهك وعلى رقبتك. وتانيك كي تخرجي برا ما كيش maquillée، قلت لكم بعدا في الصيف تقدري تديه معاك، مسخانه بزاف ترشي كاع على وجهك وعلى رقبتك. والبنات تانيك اللي عندهم حب شباب، هذا يعاونكم بزاف مع ال traitement تاعكم. بعدا البنات اللي عندهم هذاك الحب، حاشاكم حاشا قدركم، اللي يتقيح لها، donc toujours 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 هذا تضغطي به، وتانيك c'est un produit désinfectant وتانيك apaisant، يعني يعاونك في le traitement، مع le traitement تاعك، يعني كي ديري des masques naturels ولا عندك traitement اللي يعطيه لك الطبيب تزيدي هدايا. Même pour les hommes اللي يستعملوا بزاف le rasoir، donc هدايا يقدروا تانيك يستعملوا هاد l'eau thermale. Voilà، c'est un apaisant، يعني هذا يساعد بزاف البشرة الحساسه. Voilà، هدايا presque خلاص لي، وهدايا راهو في النص. هدايا من مارس وانا نستعمل في تاع Carrefour. Par contre هدايا عنده c'est pour ça قريب يخلص لي ويشد لكم. Voilà، donc هذا فيه 150 ml وهذا 1 litre je crois، non، 400، 400 ماشي 1 لتر، هذا 400، ما يبانش، يبان plus. Donc l'eau thermale البنات ننصحكم لازم toujours يكون عندكم l'eau thermale، وكاين في ماركات متعدده، ماشي غير كارفور ولا Uriage. Voilà، نعاود نفكركم، البنات اللي عندهم حب شباب، بشره دهنيه، بشره حساسه، يعني l'eau thermale يعاونكم بزاف في الروتين العناية بالبشره. Toujours في الترطيب عندي هاد la crème hydratante من عند la marque Sanoflore. هادية la crème مرطبه، يعني نستعملها comme crème de jour. هذه نستعملها صباح، هذه نستعملها كي نكون في الدار، يعني كي نوض صباح نغسل وجهي ب le gel nettoyant et cetera، ندير l'eau thermale، يا ندير toner ولا l'eau de rose لازم، ولا سيروم، لازم ندير une crème hydratante. نستعمل هذه. شوفوا البنات، هذه من افريل، من قبل رمضان، مارس ماشي افريل، مارس، من مارس وهي عندي. شوفوا فيها 40 ml، 40 مليلتر، راهي هنا ونستعملها كل يوم كل يوم كل يوم. Voilà، هذه من مارس، يعني من بداية الحجر الصحي وانا نستعمل فيها حتى لدوكا، وتعتبر من المفضلات ديالي، وكي تخلص لازم نعاود نشريها. هذه توالم اللي عندها la peau grasse كيما انايا وحساسه et sensible، même اللي عندها une peau mixte، même اللي عندها peau normale. Voilà، اللي تحب دير capture d'écran هاي الى هذه. Le prix تاعها شوية غالي، من نقول لكم من مارس هي عندي، 360 الف. Sanoflore هذه c'est une marque française معروفة البنات، يعني اللي حابة une bonne crème hydratante تستعملها وتشد لك. انا نقول لكم من مارس ومازالها هاي هنايا، et pourtant ما نشحش كي نستعملها، ندير نطلي كاع يديك وجهي ورقبتي هايله. الحاجة المليحه ريحتها بزاف هايله. الحاجة الزوجة تمتم تشربها la peau. البنات اللي عندهم البشرة الدهنية وحساسه لا بالهم على واش راني نهضر. نحبوا حنا une crème hydratante ولا un sérum اللي تمتم تشربوا la peau، ما يخليناش هذاك le film gras. Donc هاد la crème. المثاليه. يعني انا pour moi هذه هايله، même si كيما قلت لكم le prix تاعها شوية طالع، mais تستاهل. وانا نقول لكم من مارس وهي عندي ومازال ما خلصت لي، تسمى هذه تقدر تشد لي حتى لجونفي، تسمى تقدر عام وهي عندي، واني نعاود لكم كل يوم نستعملها. voilà هذه من المفضلة ديالنا. نقعدوا toujours في الترطيب مع الوضعية اللي رانا نعيشوا فيها والازمة اللي رانا فيها، ان شاء الله يا ربي يرفد علينا الوباء. مع l'eau de javel والمواد التنظيف اللي دائما نستعملوهم، يدينا ينشفوا، لازم لهم الترطيب والعناية. donc انا la crème hydratante تاعي اللي نستعملها بكثرة من عند la marque Le Petit Marseillais. لا بالكم شحال نحب هاد la marque، les gels douche تاعها ما يخطونيش، les déodorants، surtout les déodorants تاعها تانيك ما يخطونيش، le lait pour le corps تانيك تاعهم، يعني rien à dire. بعدا هاد le parfum beurre de karité، amande douce، l'huile d'argan، اذا راكم شايفين ال déodorant تاعو نحبو نموت عليه. وهاديه الكريمة المرطبه toujours معايا من بداية الحجر الصحي ومازال ما خلصت لي. voilà هادية دير 32000. voilà هادية قلنا الكريمة اللي نحبها. نقعدوا toujours في l'hydratation. عندي هاد la crème de nuit من عند la marque Natura Siberica، هايلة هاد la crème de nuit. شوفوا شحال عندنا نستعمل فيها، 3 شهور، 3 شهور وانا نستعمل فيها. شوفوا مازالها معمره، كل يوم في الليل نستعملها. هذه une crème pas comme les autres. اذا تشفاو تاني في انستغرام، les premiers temps شغل j'étais surprise من l'effet تاعها، تخلي لكم la peau ديالكم velours البنات، واحد الملمس. قبل ما ترقدوا ديروها البنات، لازم تكون البشرة تاعكم نقية، rien à dire. le prix تاعها دير 180 الف. كاين بزاف بنات قالوا لي فيغي، parce que كي نقصر معاكم في انستغرام، قلت لكم واش تبعني في انستغرام وفيسبوك، اكيد غادي بزاف حاجات. donc كي نكون نقصر معاكم في انستغرام، كي نقول لكم 180 الف تقولوا لي فيغي انا حسبت لنا كاش 300 الف ولا 400 الف، parce que Natura Siberica c'est une marque européenne ماشي جزائريه، يعني تاع سيبيريا. voilà les crèmes hydratantes، les shampoings ديالهم، les gels douche ولا les sérums تاعهم، يعني الناس كاع تشكر فيهم، وتاني كي تستيهم تبان النتيجة. قلت لكم هاد la crème de nuit تاعهم انا من المفضلات ديالي. en plus تشد، هذه هي الحاجة اللي تعجبني، تشد صافي. انا نقول لكم واحد 3 شهور وانا نستعمل فيها ومازال ما خلصت، راهي في الربع ماشي même pas راهي في النص. وكل يوم ندير une petite noisette تكفيني لوجهي والرقبة ديالي، وتوالم جميع انواع البشرة، يعني بشره دهنية عادية جافة ولا مختلطة. voilà هذه البنات اللي يحبوا une bonne crème hydratante، crème de nuit، هذه ننصحكم بهذه تاع Natura Siberica. كاين هاد la crème de nuit، كيما تانيك كاينين deux sérums تانيك نعتبرهم من المفضلات ديالي. كاين هذا لاني قريب نكملو، وكاين هذا مازال شوية، mais هذا راني قريب نكملو. هاد السيروم هذا l'huile multi-usage، تستعمليه للشعر، ديريه في les pointes، تستعمليه في le corps تاعك، وتستعمليه في وجهك. انا كي بدا يبرد الحال الصباح نستعملو قبل ما ندير la crème hydratante. البنات كاينين بزاف اللي تتلف لهم est-ce que ديري la crème hydratante مع الاول ولا le sérum. non، ديري le sérum ديالك تخليه ينشف واحد 2 دقائق 3 باش t'appliquer la crème hydratante ديالك. هادي نديرو انايا هاد le sérum هذايا multi-usage نديرو صباح، هذا صباح قبل ما ندير la crème hydratante ديالي وقبل ما نبدا نماكيي. وعندنا هدايا لي تاني تشربوا la peau rapidement، هدايا c'est pour le visage، le cou et le décolleté. ديريه هذا تحبي تستعمليه صباح ولا تحبي تستعمليه في الليل كيما راكي حابة. انا هدايا البنات شغل مقسمة les produits ديالي، هذا نحب نستعملو كي نكون في الدار ولا كي نكون خارجه وحبيت ندير حاجة تاع خفيفة هكا rapidement، ولا في الليل كل خطره كيفاه. وهذا كي نحب l'hydratation يعني نحب الترطيب هذا نستعملو. donc البنات هادوما le prix تاعهم ما يديباسيوش 130 الف. voilà تلقاهم كيما قلت لكم partout. est-ce que فاليديهم؟ المفضلات ديالي. Est-ce que يتعاودوا يتشراو هاد les produits كاع؟ كي يخلصوا يتعاودوا يتشراو bien sûr. نقعدوا toujours في la marque Natura Siberica. كنت هضرت لكم déjà على هاد le combo تاع le shampoing et l'après-shampoing pour les cheveux colorés، البنات اللي شعرهم ناشف بزاف كيما شعري ومصبوغ، dommage خلاص لي. Alors عندهم هاد le shampoing بزاف هايل و l'après-shampoing ديالهم. الميزة تاع le shampoing، l'après-shampoing ديالو، c'est يفيكسي لك la couleur، يعني يعاونك باش la couleur لا كي دايرة coloration، la décoloration، يعاونك باش تحافظ لك على هذاك اللون وما يحلكش تمتم وما يفيريلكش rapidement، voilà. وثانيك c'est un soin pour moi hydratant. Toujours انا نقول لكم l'après-shampoing تقدروا تستعملوه comme un masque ولا comme un bain d'huile. قبل ما تدوشي تخلطي له زيت من الزيوت اللي موالفه ديريهم وديريه في شعرك. Donc هاد le combo من عندهم pour les cheveux colorés et les cheveux، pardon، secs، surtout les cheveux secs، هدايا ننصحكم به. عندي بزاف منين كملته وعندي بزاف منين استعملته، قلت هذا البنات لازم نهضر لكم عليه. اللي راهي حابة un shampoing يكون pour les cheveux colorés، كي دايرة coloration، la décoloration، وشعرك بزاف ناشف من la racine حتى les pointes كيما شعري انايا، وكي حابة un shampoing اللي يحافظ لك على la couleur تاعك، ما تحلكش تمتم، هذايا. C'est vrai que le prix تاعو يدير 110000، 120000 للواحد، donc هادوما 240 نقولوا، mais يشدوا لك quand même parce que فيهم، اسمحوا لي، شحال فيهم؟ فيهم 400 ml، voilà. انا حسبت لي هنايا فيهم 400 مليلتر. هذا يشد لك واحد 2 mois au calme، parce que اللي شعرها ناشف زوج خطرات في السمانه تغسليه كحد اقصى. وعندي واحد ال favori اللي ما كنتش لبالي بلي لازم يكون معانا، و même نتوما البنات لازم يكون معاكم، يعني حاجة بزاف هايلة، اللي هو المسك الابيض المكي اللي يجي هكا. Normalement كاع تعرفوا هذا المسك هذايا. شوفوا البنات، قالت لي ماما نحلوه لكم، شوفوا كيف يجي بيض هكا هايل. هذا من نهار بديت نستعمله وشميته ما ولاش يخطيني هدايا. تشوفوا la coiffeuse تاعي عندي واحد 4 ولا 5، وليت نرفدو معايا في صاكي في الدار هكذا. شوفوا البنات، هاد المسك الابيض ريحته بزاف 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 هايله. شوفوا كاش يجي ريحته، pardon، désolée، هنا هاد الايلاينر، شوفوا يجي سعيوط هكا، ديري شوية برك تقعدي تريحي toute la journée. هايل، يتباع عند العشاب المسك الابيض ولا عند هذوك اللي يبيعوا les parfums، هذوك العطور الشرقية et cetera. هذا مليح، المسك الابيض الملكي هدايا، الملكي، voilà. هدايا مليح البنات، تستعمليه وتحصني روحك قبل الصلاة، قبل ما ترقدي. هذا مليح قبل ما تخرجي من الدار، مليح من العين، مليح من الحسد، مليح تانيك من السحور، يعني بالمعوذات ان شاء الله. شوفوا، حبيت نحل قص صغيور، ما تحاسبوش الناس وما تحاسبوش، ما تاخدوش، ما تقاضيوش الناس من المظاهر، parce que المظاهر خداعه، voilà. باش ما ندخلوش بزاف les détails، انا هذايا ما يخطينيش. Donc هذا يحمي. كاين هذا المسك الابيض، المسك الابيض ريحته هايلة، un mélange تاع المسك وشوية عنبر مع شوية تاع الياسمين، ريحته بزاف هايلة. تستعمليه في الشتاء ولا في الخريف ولا في الربيع، في الاعياد، في المناسبات، يعني هايل. كاين هذا المسك الابيض وكاين مسك الطهارة وكاين مسك واحد اخر، المسك الاسود، mais هذا هايل. بعدا وحده طفله صغيرة هكا تحطيه في la pochette تاعك، ولا كبار ولا صغار، هايل، ريحته بزاف هايلة. سيوها وقولوا لي. قلت لكم من نهار قالت لي ماما هذا مليح للعين ومليح للحسد ومليح يحميك من كل شر، من كل عين، من كل حسد، من كل سحر. Donc هذا البنات ديروه وتقراو معاه المعوذات ولا اروع، هايل هايل هايل، عن تجربه. ولا بلي كاين بزاف بنات في التعليقات حيقولوا لي نفس الشيء. Donc هذا حيقعد من المفضلات ديالي حياتي كاع، je valide. الخريف نعاود نفكركم. باللي الخريف يعني راه يوجد لنا الشتاء، يعني البرودة تاع الخريف ماشي كيما البرودة تاع الشتاء. هنايا هذا هو الوقت وين البشرة تاعنا تبدا تنشف كتر، شعرنا يطيح، تما راهو محتاج للعنايه، البشرة تاعنا محتاجه للعنايه، شعرنا محتاج ثاني للعنايه، يدينا بعدا حنا البنات يدينا وشفاه تاعنا و même رجلينا. ماشي دوكا تقولي ما نلبش les sandales ولا ما نلبش les mules، تما رجليا مش حيبانو، مانيش حنعتني بهم حنهملهم، non، لازم لنا الترطيب والعناية. الحاجة الاولانية اللي دائما نوصيكم هي تشربوا الماء بكثرة. الحاجة الزوجة، les produits اللي تستعملوهم لازم يكونوا يناسبوا نوع الشعر تاعكم ونوع البشرة تاعكم، parce que كاينين des produits اللي تستعمليهم ما يوالمو شعرك، ما يوالمو يعني ما يناسبوش النوعية تاع الشعر تاعك والنوعيه تاع البشرة تاعك، c'est normal ما يخرجوش عليك. toujours لازم تقراي وديري des recherches وتعرفي واش تشري وين تحطي دراهمك وتعتني يعني ب la peau تاعك. ما تقدرش تشري هاد les produits، عندك les masques naturels، عندك les gommages naturels اللي راكي حتشوفيهم هاد الايامات ان شاء الله في la chaîne تاعي. donc voilà، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاد la vidéo، نقول لكم à la prochaine، bye bye.